السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهد الكريم، ماذا لو كنت إماما ذا شأن كبير في مسجد عظيم، وجاء أحد الجهلاء ودخل عليك المسجد بدابته دون مراعاة لحرمة المسجد، ثم سأل عن الإمام باستخفاف أمام الحضور؟ ماذا يكون ردك وردة فعلك على هذا العمل؟ حدث هذا مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفي مسجده الشريف، فهيا بنا ننظر كيف تعامل الرسول الكريم مع هذه الحالة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد، إذ جاء أعرابي على جمل ودخل به إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم أناخه وعقله، ثم قال للصحابة: أين محمد؟ ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين ظهراني الصحابة، فقالوا له: ذلكم الرجل الأبيض المتكئ. فذهب إليه هذا الأعرابي حتى وقف عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال له: ابن عبد المطلب؟ فقال صلى الله عليه وسلم: قد أجبتك. وهنا قال الأعرابي: إني سائلك فمشدد عليك في المسألة، فلا تجد علي في نفسك. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم الرحمة المهداة: سل ما بدا لك. فقال الأعرابي: أسألك بربك، الله أرسلك للناس عامة؟ فقال النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: اللهم نعم. فقال الأعرابي: أسألك بربك، الله فرض علينا 5 صلوات في اليوم والليلة؟ قال صلى الله عليه وسلم: اللهم نعم. قال الأعرابي: أسألك بربك، الله فرض علينا صيام هذا الشهر من السنة، أي شهر رمضان؟ فقال صلى الله عليه وسلم: اللهم نعم. فقال الأعرابي: أسألك بربك، الله أمرك أن تأخذ صدقة من أغنيائنا فتقسمها على فقرائنا؟ فقال صلى الله عليه وسلم: اللهم نعم. وهنا قال الأعرابي: آمنت بما جئت به، وأنا رسول من ورائي من قومي، وأنا ضمام بن ثعلبة. انظر أيها المشاهد الكريم إلى هذا الحوار بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين هذا الأعرابي الجاهل الغليظ. أولا، هذا الأعرابي دخل مسجد النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بناقته، لم يراعي للمسجد حرمته، ولم يراعي لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أدبا، وإنما سأل باستخفاف، حتى عندما وصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم لم يقل له: أنت رسول الله، وإنما قال له: ابن عبد المطلب. ومع هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قابل جهله بحلم وعفو، وهذا من حكمة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. ماذا لو أن الرسول صلى الله عليه وسلم شغل نفسه عندما دخل هذا الأعرابي بناقته وقال له: اخرج بهذا الجمل إلى خارج المسجد، فهذه المساجد إنما جعلت لعبادة الله سبحانه وتعالى ولا توطأ بأقدام الإبل. لو أن النبي صلى الله عليه وسلم فعل هذا مع هذا الأعرابي لتوقف الحوار ولم يبدأ. لماذا؟ لأن القضية الأساسية التي جاء بها الأعرابي هي السؤال عن النبي وعن الرسالة وعن الصلاة وعن الصيام حتى يؤمن. فلو أن النبي صلى الله عليه وسلم ابتعد به عن هذا
لبعد هذا الرجل عن الهدف الذي جاء من أجله، لكن من حكمة النبي صلى الله عليه وسلم أنه تركه يفعل ما يشاء وقال له: سل ما بدا لك. وهذه لم تكن هي الصورة الوحيدة التي يتحمل فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم سفه السفهاء أو جهل الجهلاء، فهناك صورة أخرى. كان هناك أعرابي من بني سليم قد اصطاد ضبا، والضب حيوان صغير كانت تأكله العرب، فصاد هذا الضب وعاد إلى بيته حتى يأكله، وبينما هو في الطريق وجد جماعة من الناس يلتفون، فقال: والله لأعمدن إلى هذه الفئام من الناس فأنظروا ماذا هناك. قصد الأعرابي هذه الجماعة من الناس، فلما وصل وجد أنهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم قد التفوا حول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ماذا فعل الأعرابي؟ شق الصحابة حتى وصل إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ووقف أمامه وقال: يا محمد. وهذه من غلظة الأعراب ومن جفوة الأعراب، لم يقل له يا رسول الله، وإنما يقول له يا محمد، وهذه كانت سمة الأعراب في الجاهلية. قال له: يا محمد، ما اشتملت النساء على ذي لهجة أكذب منك، ولولا أن تسميني العرب عجولا لقتلتك ولسررت الناس بقتلك. وهذه كلمات كبيرة وعظيمة على الصحابة. فهذا الأعرابي يقول للنبي صلى الله عليه وسلم: ما اشتملت النساء على ذي لهجة أكذب منك، يعني ما ولدت النساء على ظهر هذه الأرض أكذب منك. وهذا افتراء وجرم على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ولكن ماذا يفعل عمر بن الخطاب؟ قال عمر بن الخطاب: يا رسول الله، دعني أضرب عنقه. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: مهلا يا عمر، أما علمت أن الحليم كاد أن يكون نبيا؟ ثم التفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى الأعرابي ليكمل معه الحديث. ماذا قال الأعرابي هذا الجلف هذا الغليظ؟ قال: واللات والعزى يا محمد، لا أؤمن بك حتى يؤمن بك هذا الضب، وألقاه في حجر النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. وهنا مسح النبي صلى الله عليه وآله وسلم على الضب، ثم قال له: يا ضب. فنطق الضب بلسان فصيح سمعه جميع الحضور، وقال: لبيك يا رسول الله وسعديك، والخير في يديك. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا ضب، من تعبد؟ فقال الضب: أعبد الله الذي في السماء عرشه، وفي الأرض سلطانه، وفي البحر سبيله، وفي الجنة رحمته، وفي النار عذابه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا ضب، من أنا؟ قال: أنت رسول رب العالمين، أفلح من صدقك وخاب من كذبك. وهنا لم يتمالك الأعرابي إلا أن قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله، وانقض على أقدام النبي صلى الله عليه وسلم وما والاه يقبلها. ثم بعد ذلك قال له النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: يا هذا، إن الله تعالى لا يقبل هذا الدين إلا بصلاة، ولا يقبل الصلاة إلا بقرآن. ثم علمه النبي الكريم صلى الله عليه وسلم سورة الفاتحة وقل هو الله أحد. فلما قرأهما عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هذا الأعرابي: يا رسول الله، والله لقد قرأت شعر العرب، ما سمعت ولا قرأت أحسن من هذا. فقال له النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: إن هذا ليس بشعر، إنه كلام رب العالمين. انطلق هذا الأعرابي إلى قومه فدعاهم إلى الإسلام، فأسلم في يوم واحد من قومه 1000 رجل، ثم جاءوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يشهدون أن لا إله إلا الله وأنه رسول الله. فلما علم النبي الكريم بقدومهم استقبلهم
فرحا بقدومهم بدون رداء، فلما رأوا رسول الله انقضوا عليه يقبلون ما والاهم منه وهم يقولون نشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. فبهذا الحلم وبهذا العفو عن سفه السفهاء وجهل الجهلاء انتشرت دعوة الإسلام بقدوة الإسلام بنبي الإسلام صلى الله عليه وآله وسلم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المقتدين به المتأسين بسنته صلى الله عليه وآله وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.